وحلت المشكلات. اصبر يا أخي الدكتور. يا لهفاه، إن الذكاء الاصطناعي أنت لا تعرفه إلا بوجه واحد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف حالكم يا أخي الدكتور يوسف حسن؟ أنا بخير الحمد لله. مرحبا، أهلا وسهلا، مرحبا يا سماحة الشيخ عبد الله. لكن أنا على أجل، إني مشتغل بأمر جليل مهم جدا، لا أستطيع أن أطيل الكلام معك. كيف؟ إني أراك لاعبا بهذه الآلة الإلكترونية بأصابعك، وأنت تقول أنا مشتغل بأمر جليل ولا تحب الكلام معي؟ سامحا يا أخي، لا ألعب، أستخدم الذكاء الاصطناعي لعمل جليل لا يمكن لهؤلاء أبناء الطلاب أن يأتوا به. هل أنت تستخدم الذكاء الاصطناعي؟ نعم. إني أراك رجلا نجيبا نزيها من القاذورات الحديثة. ألا تعرف؟ هو حزمة عظيمة من المضار والنقصانات. لا لا يا أخي، أين أنت؟ كأنك من أبناء القرن الماضي. هذا الذكاء الاصطناعي يحمل في طيه فوائد كثيرة ومنافع جمة. الإنسان يعمل أعمال الساعات والأيام، بل أعمال الأسابيع والشهور في عدة دقائق وفي عدة ثوان بفضل هذا الذكاء الاصطناعي. فهي ثورة تكنولوجية الذي غيرت مجالات الحياة وخففت الأزمات وحلت المشكلات. اصبر يا أخي الدكتور. يا لهفاه، إن الذكاء الاصطناعي أنت لا تعرفه إلا بوجه واحد. أنا تذكرت بعد سماع كلامك هذه الآية: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون. الذكاء الاصطناعي مليء بالمضار والنقصانات العظيمة والمفاسد الاجتماعية والأخلاقية والاقتصادية أيضا، كأن اسمه أكبر من نفعه. وألا تعرف من أبرز مضاره بسبب سرعة عمله هو فقدان الوظائف في كل مجال من مجالات الحرفة والصنعة، وضاقت الأرض للموظفين وللعاملين بما رحبت. ليس مما تقول يا أخي، الذكاء الاصطناعي قد فتح أبوابا مغلقة ونوافذ مسددة، وأضاف في كفاءاتهم المحدودة، وقدم لهم معلومات قديمة ودقيقة وموثوقة. فكر ماذا تقول. هو لا يزيد الكفاءات، بل هو يضعف الكفاءات البشرية والمؤهلات الإنسانية الفطرية. ألا تعرف إن الجيل الجديد قد نسي طريقة التفكير والابتكار ومنهج الاختراع والإبداع بسوء استخدام هذا الذكاء الاصطناعي؟ نعم، قد أصبت 100%. ولكن أما رأيت أن الذكاء الاصطناعي قد حسن كثير من جوانب الحياة البشرية، وسهل الأعمال الشاقة مثل عمل الجراحية في الطب؟ يا أخي الدكتور، أوافقك فيما تقول. إن الذكاء الاصطناعي قد حسن صورة الإنسان، ولكن أفسد سيرته وخلقه، عالج داء وأولد أمراضا. ألا تنظر إلى مضاره ومفاسده في العلاقات العائلية؟ بلى، أعترف كلامك، ولكن لا يمكن الازدهار والرقي بدون استخدام الذكاء الاصطناعي. هو بمنزلة السلم لنا. وأسفاه،
أنت لا تعرف معنى الازدهار والرقي، وأنت ذكي عاقل. ألا تعرف؟ قد كسبنا الوقت ولكن فقدنا القلب، واغتنمنا السرعة ولكن ضيعنا العاطفة، ووصلنا إلى القمر ولكن نسينا المشي على الأرض. هذا هو الازدهار؟ لا يا أخ، لا أتكلم حول الازدهار الدنيوي لا الديني، حول الازدهار الأرضي لا السماوي، حول الذكاء الاصطناعي لا الفطري. بارك الله فيك وزادك الله علما. آمين. استفدت من آرائكم السديدة، وأستخدم إن شاء الله الذكاء الاصطناعي ولكن بكل حيطة وحذر إن شاء الله. إن شاء الله. قد انتهى الوقت ودق الجرس، والآن وقت الفطور، فلنذهب بنا إلى اللقاء. مع السلامة إن شاء الله.